تحدثت منذ قليل، هي ثم فراغ سياسي حتى حد ما ينكر في تونس. اليوم اتضح حاليا انه انتخابات 2014 كذبه كبرى، واعني بذلك الحزب الاغلبي الا حاز على 89 مقعد في البرلمان. نداء تونس كذبه كبرى. نداء تونس كذبه كبرى والاتحاد الوطني الحر. شنو انا قلت؟ انتخابات ما افرزته الانتخابات يا وليد. تحب شو كذبه كبرى؟ نفسر لك علاش كذبه؟ ندور. خاطر عادش عندنا برشا وقت، راهو كل واحد عنده دقيقتين. خاطر جاب الاتحاد الوطني الحر. وصفه بالعيد، وليد، كل واحد عنده 2 minutes. انت تهمش. علاش الانتخابات؟ يا اخي انتخب نداء تونس، باش نوريك. اللي هو مسار ديمقراطي. يا وليد. هذا انقلاب على مسار ديمقراطي. نتكلم. فسر علاش كذبه كبرى بالنسبة لك. الناخب التونسي انتخب، معناتها مشى في volet، مشى معين، شنو كان؟ ما كان vote utile ولا جاء النداء بعد ما مشاش للناخبين، مشى لاشياء اخرى، ظهرت ما عادش نداء، ولت نداءات. اليوم فما فراغ سياسي، اليوم التونسي واللي يهبط للقواعد ينجم يتواصل معاهم، ما يتواصلش مع القواعد هذيك مسالة اخرى. اليوم فما فراغ سياسي، حبينا ولا كرهنا، ولا يقول عكس هذا راهو يغالط في روحه. جات.